الليله فيها ان وحلاوه زايده سن والدنيا رايقه بينا. هو النهارده ايه الجو حلو بحري والضحكه جايه تجري والسهره لسه بدري. الاختلاف ده ليه؟ هو النهارده الناس مبسوطه الزايده والاجواء في المعايده حتى اللطافه زايده. ده جديد ده ولا ايه؟ اداري الليله ليلتك وحبايبك وسط عيلتك وادي نجرت وجيت لك لسه هتستني ليه؟